السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كديرين البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ أموركم هانية؟ كديرين مع الصحة؟ يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو ديالي اليوم ان شاء الله فيديو جديد كما كتشوفوه. هانتوما خرجنا شي شويه للبحر، مشينا نفوجوا على قلبنا شويه قبل ما يريبوا لينا. مع هضرت على داك الموضوع قبيله ديال الترياب وداك الشيء فاش غيحولونا. ايوا جينا هنا قدام البحر، والله الا الجو المنظر زويون هانتوما كتشوفوا. المهم هانتوما معايا كملوا الفيديو، شوفوا البحر شوفوا المواج. اهلا وسهلا البنات. شوفوا اليوم المناظر ديال البحر شحال غزال. الغروب عندك طيحي. واو كنطرش. لا راه الماء البحر المواج. واو زوين المنظر ياكي. لا تمشي المرة تيوصل حتى لهنايا. بارد. وين الشميسة جمعي الكسوة ديالك تبدل. راه تيطلع حتى لهنايا. حيدي الصباط حطي رجليك وجمعي الكسوة. عندك طيحي. هلا اجي غتهبطيش. اجي عندك الطيحين راه كيزلق. نشدها شويه الغروب. واو شو المنظر زوين. هاي الرملة كيمشي تراب حقيقية فيها الحجر. وترجع مازال مع سورية.